وسهلا مرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله. 30 2005 فرخ الطيوط، هذا يسموه فرخ الطيوط. هات لي رقم الهاتف تاع السيد. 06 75 20 76 27، هذا الرقم تاع مولاها، عيطوا له عليها، ربي يحفظكم ان شاء الله. حكاية الميكانيك قال لكم خيرات ربي. الصنايديك السبيغه ما فيها شيخ، حدثني على السبيغه، قال لكم السبيغه ما فيهاش. ال capot هذا ما يتفتحش ان شاء الله. يا بسم الله الرحمن الرحيم. نشد ال calandre، شد ياسين يا تربته تاع عليا الحياة. هذه زريبيعه تاع الطيوط، هذه هي. يا بسم الله الرحمن الرحيم، مسكره كاع الحياة. هذا جناح فيه البنت مليح، جناح البنت مليح فيها شوية تاع بنت مليح بنت مليح بنت مليح بنت مليح بنت مليح بنت مليح بنت مليح. هذه مهمة، البنت فيها جناح هذاك. رويدات جدد راني نشوف فيهم تاع ال capot. ال capot ما حبش يتفتح لنا. يبيعوا بدل يبيع، قال لكم بيع فيها سوارد ميكانيك واش طول suspension، قال لكم moteur boîte و suspension، خيرات ربي. عيطوا له عليها، ربي يحفظكم ان شاء الله. عزيزي المشاهد، شاهد وتمتع مع الفرخ الطيور، ربي يحفظكم ان شاء الله. ودعوا الاخضر راه مريض، راه مش طايق مسكين، ربي يحفظكم ان شاء الله والسلام عليكم.